نازل مالك لضاحك على حالك تستطفالك، تتهرب مني تنشحط ترجع تبلع لسانك. مستعد اخلي الجمهور يذكر من هو اقالك، من ساحة الراب والدسات هذا بد ما هو بمجالك. سكتكم من زمان ادور عليكم الزلة، ضب راسك خايف تعتبرني من احرف العلة. جمهورية حمير كنتو او شلة، جرعة كلمات تحس بطعم مذاق المذلة. كلامك خانك وين كان بالك من قلتها بلسانك، بعيد عن التحدي سوء تصرفك فضح امثالك. وسخت الراب هذا ردي على سؤالك، وجودي يقضي على امراضك وانتشارك. وفخ راسه بتحدي صغارية، من فينا الفاضي كني قاضي هينك، بدون ما اخسر عليك كل الفاضي. جمهوري واعي عني راضي، يرجع يتحجج كالانثى يوم يسمع انتفاضي. ماشي بمساري مو داري قاعد سيارة رنج، توقع بافكاري من داري كلماتي تضرب بالراس كانها بنج. جرب تقترب مني مسافة انج، وكنت احب قصتك لي حلبة تزحلق ثلج. والمرة شايفه بتحدي صريح متحدي في نخبة، همة فانس كالطفل التبة يمشي على تربة. بالقصة punch واحد مني هواي عليه ضربة، يدخل beef صريح مثل الماي البارد ده شربه. عنوان diss ك يثبت punch يعكس على صاحبه، كلامك سطحي متناقض ارشيف كلماتي صاخبه. وين كنت ايام بداياتي ما اشوفك في بطولات، قطعنا بشرف جلبنا بطولة عندي ورقة رابحة. غصبا عنك اللي تلفق تحديات من اجل ال views، راب العراق مو محتاجك انت ورابك under my shoes. منو منزل فيديو قايل ما سب القدامى؟ يا ابو شقه ما عليك تفكيره ضارب فيوز.